شباب وشابات الصف الأول الثانوي، أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد من فيديوهات مراجعة مادة اللغة الفرنسية. وفي الفيديو ده هناخد مجموعة مواقف طبقا لأحدث المواصفات. المواصفات الجديدة هي إننا هنختار اختيارين من 5 اختيارات. طيب هنبدأ على طول ونقول طبعا المواقف دي من ملزمة كتاب برافو. Tu demandes à ton camarade son nom, tu dis يعني انت بتطلب من زميلك اسمه. بتقول ايه عشان تطلب اسمه؟ بتقول مثلا طبعا بتطلب يعني بتسأل، فبتقول له comment tu t'appelles اول واحدة، وبتقول له quel est ton nom ما اسمك برضه. تمام، فاحنا هنختار اختيارين من 5. السؤال التاني tu te présentes à tes copains، انت تقدم نفسك الى رفقائك. tu te présentes، انت تقدم نفسك الى رفقائك. بتقول ايه بقى؟ بتقول je m'appelle ماجد، انا اسمي ماجد، بتقدم نفسك. كمان بتقول moi c'est عادل، انا عادل، دي برضو طريقة لتقديم النفس. السؤال التالت بيقول tu demandes à ton ami sa couleur préférée، انت بتطلب من صديقك لونه المفضل. tu dis هتقول له ايه؟ هتقول له quelle couleur، او الاجابة quelle couleur aimes-tu، ما اللون الذي تحبه. وممكن تقول له quelle est ta couleur préférée، برضو الإجابة دي ما لونك المفضل. السؤال اللي بعد كده ton copain te demande ton adresse، صديقك أو رفيقك بيسألك عن عنوانك. تدي أنت بتقول له إيه؟ بتقول له أنا ساكن في العنوان الفلاني، فأنت بتقول له mon adresse، عنواني c'est 3 rue du musée، 3 شارع المتحف. وممكن تقول له ايه تاني؟ تقول له j'habite 5 rue de la Poste، انا ساكن 5 شارع. فهو بيسألك على العنوان وانت بترد بتقول له عنوانك. السؤال الخامس ton professeur te demande ton âge، tu dis يعني استاذك بيسألك عن عمرك، انت بتقول له ايه؟ بتقول له عمري كذا. فهي هتقول له ايه بقى؟ j'ai 16 ans، عندي 16 سنة. وممكن تقول له mon âge c'est 16 ans، عمري بيكون 16 سنة. طيب السؤال السادس ton copain te demande ta couleur préférée، رفيقك بيسألك عن لونك المفضل. tu dis انت هترد هتقول له ايه؟ هتقول له ان مثلا le vert c'est ma couleur préférée، الاخضر هو لوني المفضل. وممكن تقول له كمان، تقول له j'aime la couleur bleue، أنا بحب اللون الأزرق. السؤال اللي بعده رقم 7 pour t'informer sur l'adresse d'un copain، علشان تستعلم عن عنوان رفيق. t'informer يعني تستعلم، عشان تستعلم عن عنوان رفيق. tu dis هتقول ايه؟ هتقول مثلا هو ساكن فين، فهتقولها ازاي؟ où habite كريم، أين يسكن كريم، وانت كده بتستعلم عن عنوانه. طيب ايه تاني ممكن اقول؟ où elle habite، أين يسكن كريم. ايه تاني؟ هل عندي سؤال هنا بيقول لي où elle habite، أين هي تسكن، بس خلي بالك أنا هنا بسأل عن ان كوبان، رفيق مذكر. هنا بيقول لي ال مؤنث، لا أنا مش عايز ال، في حاجة تانية. الإجابة الأخيرة quelle est l'adresse de كمال، ما عنوان كمال. يبقى أنا هنا سألت أين يسكن كريم، وهنا ما عنوان كمال، أنا كده سألت عن عنوان الرفيق مش الرفيقة. تمام. السؤال اللي بعد كده رقم 8 tu demandes à ton professeur son nom، أنت بتسأل أستاذك عن اسمه. tu dis أنت بتقول له إيه؟ بتقول له ما اسم حضرتك طبعا، اللي هي إيه؟ اللي هي comment vous vous appelez، ما اسم حضرتك. في حاجة تاني؟ ممكن أقول quel est votre nom، quel est votre nom، ما اسم حضرتك برضو. السؤال اللي بعد كده بيقول لك pour remercier ton copain، علشان تشكر رفيقك بتقول له ايه؟ بتقول له طبعا merci beaucoup، شكرا جزيلا. ممكن تقول له برضو merci، شكرا. اوكي يا شباب، نيجي
كتاب الشرح الوحدة الأولى الدرس الأول الامتحانات لصفحة 49. يعني هو هنا عايز يقولك إن الامتحانات اللي كانت في كتاب الشرح عملوا لها تعديل وخلوها طبقا للمواصفات الجديدة، فاحنا هنحلها من هنا على طول. نختار إجابتين صحيحتين. Tu demandes à ton camarade son âge. انت بتطلب من زميلك عمره، بتقول له ايه؟ بتقول له ما عمرك، اللي هي tu as quel âge. وممكن تقول له quel âge as-tu. السؤال اللي بعده tu demandes à ton copain où il habite. انت بتطلب من رفيقك اين هو يسكن. il dit هو هيقول ايه بقى؟ هيقول انا ساكن في الحتة الفلانية، اللي هي مثلا j'habite à Alexandrie، ساكن في اسكندرية. او هيقول لك برضو j'habite 3 rue des Fleurs، انا ساكن في 3 شارع الزهور. السؤال رقم 11 pour prendre congé de tes copains. علشان prendre congé يعني ايه؟ يعني تستأذن، يعني تمشي من رفقائك. هتقول لهم ايه يا ترى؟ هتقول لهم مثلا ا بلوس، ايوه صحيحة، اللي هي وداعا. هتقول لهم تشاو برضو، يعني باي باي او وداعا. هم دول الاجابتين الصحيحتين. السؤال ال 12 tu te présentes à tes copains. tu te présentes يعني انت تقدم نفسك الى رفقائك. دي انت هتقول ايه يا ترى؟ هتقول انا اسمي فلان، اللي هي جو مابيل مارك، انا اسمي مارك. او ممكن تقول موا سي سامي، انا اسمي سامي. اسئلة الامتحان التاني اللي كان موجود في كتاب الشرح tu parles de ta couleur préférée. انت تتكلم عن لونك المفضل. دي هتقول ايه يا ترى؟ هتقول انا افضل اللون الفلاني، او انا بحب اللون الفلاني. زي مثلا je préfère la couleur noire، انا بفضل اللون الاسود. ممكن تقول حاجة تاني le bleu c'est ma couleur préférée، الازرق ده لوني المفضل. السؤال العاشر tu demandes à ton copain son adresse. انت بتطلب من رفيقك العنوان بتاعه. هتقول له ايه؟ هتقول له ما عنوانك طبعا، اللي هي ايه؟ où tu habites، اين انت تسكن. وممكن تقول له quelle est ton adresse، quelle est ton adresse، ما عنوانك. السؤال اللي بعده ton ami عفوا ton camarade de classe te demande، يعني زميلك بتاع الفصل بيسألك ton nom عن اسمك. دي هو هيقول لك ايه؟ هيقول لك ما اسمك، اللي هي مثلا comment tu t'appelles، ما اسمك. وممكن اقول quel est ton nom، برضو معنى ما اسمك. السؤال اللي بعده ton ami de classe se présente، يعني صديقك بتاع الفصل بيقدم نفسه. se présente يعني يقدم نفسه. دي هي بتقول دي صديقتك بتاعت الفصل بتقدم نفسها. هي هتقول ايه بقى عن نفسها؟ هتقول انا اسمي فلانة، مثلا je m'appelle زينب، انا اسمي زينب. وممكن برضو تبقى moi c'est ندى، انا انها ندى. بالنسبة لمواقف الدرس التاني من الوحدة الأولى بقول tu salues ton professeur le matin، أنت بتحيي أستاذك في الصباح. بتقول له إيه؟ بتقول له طبعا bonjour monsieur، أو بتقول له bonjour comment allez-vous، يعني صباح الخير كيف حال حضرتك. السؤال التاني tu t'informes sur les nouvelles d'un copain. تنفرم يعني تستعلم، أنت تستعلم عن أخبار رفيقك. بتقول له إيه أخبارك يعني. فتدي انت بتقول له كومون فاتو، كيف الحال. بتقول له برضو كومون سافا، كيف الحال. السؤال اللي بعده tu te présentes، تدي يعني انت تقدم نفسك، انت تقدم نفسك. بتقول ايه؟ بتقول موا سي نادر، انا انه نادر. او جو مابيل فارس، انا اسمي فارس. السؤال اللي بعد كده tu t'informes sur le nom d'une personne، يعني انت بتستعلم عن اسم شخصية. بتقول ايه؟ بتقول ما اسم هذه الشخصية، اللي هي كومون elle s'appelle، ما اسمها. او تقول برضو quel est son nom، ما اسمه او ما اسمها. تمام. السؤال الخامس tu parles de tes nouvelles، انت بتتكلم عن اخبارك. تدي بتقول ايه؟ بتقول انا comme ci comme ça، يعني نص نص ماشي الحال. او هتقول ça va bien، برضو ماشي الحال كويس. السؤال اللي بعده tu salues les copains de ta classe، انت بتعمل ايه؟ بتحيي الرفقاء بتاعت فصلك. بتقول لهم ايه؟ بتقول لهم مثلا bonjour صباح الخير، او بتقول لهم salut tout le monde
أهلا للجميع. السؤال السابع tu présentes ton professeur. أنت تقدم أستاذك. ماشي، أنت تقدم أستاذك. أنت بتقول إيه؟ بتقول c'est mon professeur de français. إنه أستاذي بتاع الفرنساوي. أو بتقول voici Pierre أو voici monsieur Pierre mon prof de maths. ها هو الأستاذ بيير أستاذ الرياضيات. السؤال الثامن tu identifies une personne. أنت بتحدد شخصية. بتقول إيه؟ بتقول c'est Marc un copain de Luc. يعني إنه مارك. ماله مارك ده صديق لوقا. طيب ممكن أقول إيه تاني؟ نادر إيه مون كوبا دو كلاس. برضو أنت كده حددت شخصية نادر. السؤال التاسع tu ne vas pas. يعني أنت مش ماشي كويس. هتقول إيه؟ هتقول ça va mal. الجو مش كويس. أو هتقول pas très bien. مش كويس أبدا. السؤال بعد كده يقول لك tu présentes deux filles. أنت بتقدم بنتين. تدي بتقول إيه؟ بتقول شوف بقى البنتين فين هما. ce sont Marie, Martine et Alice des amis du lycée. إنهم مارتين وأليس مالهم دول؟ صديقتان في المدرسة. وممكن تقول برضو je te présente ندى et نورة. أقدم لكم أو لك ندى ونورة. مالهم دول؟ des voisins du quartier. جارتين في الحي السكني. طب السؤال اللي بعد كده pour prendre congé de tes copains. علشان تستأذن من رفقائك. تدي بتقول ايه؟ بتقول à plus وداعا. او بتقول au revoir برضو وداعا. السؤال اللي بعد كده tu salues ton copain le soir. انت بتحيي رفقائك في المساء. بتقول ايه؟ طبعا بتقول bonsoir او بتقول salut. هنا بقى مواقف امتحان الدرس الثاني من كتاب برافو. بقول tu présentes ton voisin. انت بتقدم رفيقك. تدي بتقول ايه؟ بتقول c'est mon nouveau voisin. انه جاري الجديد. طب بتقول ايه تاني؟ بتقول voici رامي mon voisin. ها هو رامي رفيقي. ها هو رامي جاري. طيب السؤال العاشر tu t'informes sur les nouvelles de ton ami. يعني انت بتستعلم عن اخبار صديقك. بتقول ايه؟ بتقول له كيف الحال اللي هي comment ça va. او بتقول له comment vas-tu برضو بمعنى كيف الحال. السؤال رقم 11 ton ami te demande le nom de ton professeur de français. صديقك بيسألك عن اسم أستاذ الفرنساوي. tu dis أنت بتقول له هو اسمه فلان. il s'appelle Paul. اسمه بول. أو ممكن تقول mon professeur s'appelle Monsieur نبيل. أستاذي اسمه Monsieur نبيل. السؤال 12 ton ami prend congé. il dit. صديقك ماله؟ بيستأذن. هو هيقول ايه؟ هيقول au revoir او هيقول à plus. تمام. مواقف الامتحان الثاني على الدرس الثاني من كتاب برافو. بقول ton camarade te demande ton âge. زميلك ماله؟ بيسألك عن عمرك. il dit. هو هيقول ايه؟ هيقول ما عمرك اللي هي quel âge as-tu. او هيقول tu as quel âge. تمام. السؤال اللي بعده pour présenter ton copain du tennis. عشان تقدم رفيقك بتاع التنس. à ton voisin. إلى جارك. هتقول إيه؟ هتقول voici نادر mon copain du tennis. ها هو نادر رفيقي في التنس. أو هتقول tu demandes à ton copain ses nouvelles. أنت بتطلب من رفيقك أخباره. بتقول له إيه؟ بتقول له comment ça va كيف الحال. أو بتقول له comment vas-tu برضه كيف الحال. السؤال اللي بعده tu demandes à une personne son nom. بتطلب من شخصية اسمها أو اسمه. بتقول إيه؟ بتقول comment tu t'appelles ما اسمك. أو quel est ton nom برضه بمعنى ما اسمك. ندخل على الدرس الثالث من الوحدة الأولى. مواقف على الدرس الثالث من الوحدة الأولى. بقول tu décris ton copain. أنت بتعمل إيه؟ بتصف رفيقك. بتقول إيه؟ تدي بتقول إن هو intelligent. il est intelligent. هو بيكون ذكي. وممكن برضه تقول mon copain est souriant.
رفيقي بيكون مبتسم. السؤال التاني tu demandes à ton copain de décrire son voisin. انت بتطلب من رفيقك انه يصف جاره. هتقول له ايه؟ هتقول له اوصف جارك. ازاي بقى؟ هتقول له comment est ton voisin، كيف يكون جارك، او هتقول له quel est le caractère de ton voisin، ما هي صفات جارك. السؤال اللي بعده tu parles de ton caractère. انت بتتكلم عن شخصيتك. tu dis انت تقول، بتقول انا بكون كذا بقى. مثلا بتقول je parle beaucoup، انا اتكلم كثيرا. او بتقول je suis patient et ordonné، انا صبور ومنظم. تمام. ton copain te demande comment ça va. رفيقك بيسألك كيف الحال. انت بتقول له ايه؟ بتقول له مثلا je vais bien، انا كويس. او بتقول له ça va bien برضو بمعنى انا كويس. السؤال رقم 5 بقول ton camarade range bien ses affaires. زميلك بيرتب جيدا الاشياء بتاعته. tu dis انت بتقول له ايه؟ بتقول ان هو منظم. il est ordonné، هو منظم. وممكن تقول له برضو il aime l'ordre، يعني هو يحب النظام. السؤال اللي بعده tu présentes ton camarade à ta mère. انت تقدم زميلك لوالدتك. tu dis انت تقول ايه؟ بتقول c'est فادي mon copain de tennis، انه فادي رفيقي في التنس. او ممكن تقول برضو voici mon copain هادي، ها هو صديقي هادي. السؤال السابع tu parles de l'âge de ton copain. أنت تتحدث عن عمر رفيقك. بتقول إيه؟ بتقول هو عمره كذا. il a 16 ans. وممكن تقول برضو mon copain a 16 ans، رفيقه عنده 16 سنة. السؤال الثامن ton frère met ses affaires partout، يعني أخوك يضع أشياءه في كل مكان. تدي أنت بتقول إيه؟ بتقول إن هو غير منظم، اللي هي il est désordonné. أو ممكن تقول برضو il n'aime pas l'ordre، هو لا يحب النظام. السؤال التاسع tu demandes à ton copain، أنت تطلب من رفيقك le caractère de son professeur، يعني صفة الأستاذ بتاعه. tu dis أنت تقول، بتقولي بقى comment s'appelle ton professeur، ما اسم أستاذك. لا، ده أنا كده مش بطلب الصفة، أنا بطلب الاسم. أنا عايز أطلب الصفة، فهقول إيه؟ comment est ton professeur، كيف يكون أستاذك. ممكن أقول quel est le caractère de ton professeur، ما هي صفات أستاذك. هما دول الإجابتين الصحيحتين. السؤال العاشر ton ami mange beaucoup، صديقك يأكل كثيرا. tu dis أنت تقول إيه بقى؟ il mange avec grand plaisir، يعني هو يأكل بإيه؟ بسعادة كبيرة. ممكن أقول il est gourmand، هو يكون gourmand يعني أكول. السؤال الحداشر ta sœur aime beaucoup l'ordre، يعني والدة أختك تحب كثيرا النظام. أنت تقول إيه بقى؟ هتقول elle est ordonnée، هي منظمة. ماشي. أو elle range sa chambre، هي ترتب غرفتها. برضو إجابة صحيحة. السؤال اللي بعده ton frère aide tout le monde، أخوك يساعد الجميع. tu dis أنت تقول إيه؟ il est serviable، هو يكون خدوم. ممكن برضو تقول il aide ses amis، هو يساعد أصدقائه. تمام. ودول مواقف امتحان الدرس الثالث من الوحدة الأولى. فبنقول tu décris ton copain، انت بتوصف رفيقك. tu dis بتقول ايه؟ بتقول ان هو مثلا sociable، il est sociable. وممكن برضو تقول mon copain est intelligent، رفيقي بيكون ذكي. بعدين بتقول tu prends congé de ton voisin، انت تستأذن من جارك. tu dis انت تقول، بتقول ايه؟ au revoir و à plus، دي سهلة. السؤال اللي بعده ta copine parle beaucoup، رفيقتك تتكلم كثيرا. tu dis أنت تقول إيه يا ترى؟ هتقول elle est bavarde، هي تكون رغاية. وممكن تقول elle aime parler beaucoup، هي تحب الكلام كثيرا. بعد كده tu parles de ton caractère، أنت تتحدث عن صفتك. tu dis أنت تقول je suis timide،
أنا خجول. أو بتقول j'aime mes copains je suis sociable، أنا بحب رفقائي، أنا اجتماعي. تمام يا شباب، هندخل على الامتحان التاني، على الدرس الثالث من الوحدة الأولى. بقول tu t'informes sur le caractère d'une personne، أنت تستعلم عن صفة شخصية. أنت تقول إيه؟ بتقول quel est le caractère de ton frère، ما هي صفة أخوك. أو هتقول comment est ton copain، ما هي صفات رفيقك. السؤال اللي بعده pour présenter ton cyber copain، علشان تقدم صديق الانترنت بتاعك تدي، انت تقول بتقول يا ترى سي علي مون سيبر كوبان، انه علي رفيقي في الانترنت. او هتقول فوسي، لا غلط، جو فو بريزونت مون سيبر كوبان il s'appelle علي، انا اقدم لكم رفيق الانترنت انه يدعى علي. الاختيار رقم السؤال 11 tu demandes à ton ami son âge، انت تعمل ايه؟ انت تسأل صديقك عن عمره. الدي هو هيقول موا 16 ans، انا بالنسبة لي 16 سنة. او هيقول برضو جي 16 ans، عندي 16 سنة. السؤال 12 انا مي تو ديموند، صديقه يسألك سافا ماشي الحال، انت هترد هتقول له ايه؟ هتقول له سافا بيان ميرسي، او هتقول له جو في بيان. تمام، ننتقل لمجموعة الأسئلة بتاعة المواقف اللي في كتاب الشرح عن امتحان شامل على الوحدة الأولى. تعال نشوف بقى الامتحان أو أسئلة الامتحان الشامل. Ta mère s'informe sur le caractère de ton copain، والدتك تستعلم عن صفة رفيقك. خلي بالك، هي هتقول لك إيه؟ هتقول لك ما صفاته، اللي هي إيه بقى؟ quel est le caractère de ton copain، ما هي صفات رفيقه. أو هتقول له comment est ton copain، يعني برضو ما صفات رفيقك. السؤال العاشر ton professeur te demande ton nom، أستاذك بيسألك عن اسمك تدي، أنت هتقول له إيه؟ هتقول له je m'appelle غدوة، أنا اسمي رضوى. أو هتقول mon nom est منى، اسمي منى. السؤال 11 بيقول tu demandes à ton ami son adresse، يعني أنت بتسأل صديقك عن عنوانه تدي، أنت تقول هتقول له أين تسكن، اللي هي كيلي ton adresse، يعني ما عنوانك. أو هتقول له où tu habites، أين أنت تسكن. السؤال الأخير tu présentes ton ami à tes parents، يعني أنت بتقدم صديقك لمين؟ لوالديك. تدي بتقول له إيه؟ بتقول je vous présente mon ami عادل، أقدم لكم رفيقي أو صديقي عادل. أو هتقول voici mon copain علي، ها هو رفيقي علي. وبكده نكون حلينا مواقف طبقا لأحدث المواصفات من كتاب برافو على الوحدة الأولى بالكامل للصف الأول الثانوي. تابعونا في الفيديو اللي جاي علشان هننزل بقية المواقف على الوحدة التانية. تحياتي.